Assalamu alaikum la famille, j'espère que vous allez bien. Marhaba bikoum في une nouvelle vidéo d'analyse et de pronostic. Ma voix شوية ماشي هاديك, je suis malade, مشكيش عليكم. Donc, هاد la vidéo هادي une analyse les deux matchs de Champions League, match ديال Leipzig contre Tottenham و match ديال Valence contre Atalanta. قبل ما نبداو l'analyse ديال هاد les deux matchs خصنا نهضر على واحد لو سوجي مهم بزاف. هاد لو سوجي هو ديال الكورونا فيروس والعلاقة ديالو مع الفوتبول ومع لي باري سبورتيف. في الاناليز مؤخرا ولا بلوتو من هاد لو ويكاند ولينا كناخدو دي كريتير ديال الكورونا فيروس تسبب في بزاف ديال المشاكل وبزاف ديال لي ديسيزيون تخادو بلي منهم ان بزاف ديال لي ماتش ولاو كيتلعبوا سون بوبليك ولاو كيتلعبوا اوي كلو. مثلا الشامبيونا ديال ليطالي والشامبيونا ديال لا سويس تحبسوا ils sont suspendus à une date ultérieure, يعني ما غيبقاوش يتلعبوا لي ماتش ديال هاد لا تشامبيونز ليغ. ولا بحال نهار السبت ماتش ديال بي اس جي كونتر ستراسبورغ تأجل. السيمانه اللي فايته لي ماتش ديال السيريا كانوا كاملين تأجلوا. هاد السيمانه عاوتاني ماتش ديال فالونس كونتر اتلانتا يتلعب ويكلو، ماتش ديال بي اس جي كونتر دورتموند يتلعب ويكلو. دونك هاد لي ويكلو هادو يتسببوا لنا في بزاف د المشاكل. وي حيت في الاناليز كناخدو اون كونسيديراسيون لي سوبورتير، كناخدو اون كونسيديراسيون لا بريسيون ديال لي زولترا، كناخدو اون كونسيديراسيون داك لامباكت ديال الجمهور على لا موتيفاسيون دي جوار. دونك دابا ملي ولينا غادي نبداو نلعبو دا ماتش بالويكلو راه مشكله بزاف. اون فا اسيي دو سادابتي لهاد المشكل هذا. غادي نحاولو او فور ميزور ديال لي ماتش نشوفو كيفاش غادي نبداو نتعاملو معاه. ولكن حاليا اللي غنقول لكم هو ردوا البال بزاف. دونك ندوز نسدو هاد القوس ونبداو لاناليز ديال لو بروميير ماتش ديالنا. بروميير ماتش هو لايبزيك كونتر توتنهام. دونك ماتش اغلبيه تفرجوا فيه عارفين الريزولطا ديال ماتش الي. لايبزيك ربحات توتنهام في تيرانها 1-0. لايبزيك كانت دخلت داك الماتش سخونه بزاف في لي 10 بروميير مينوت، تقريبا سجلوا شي 3 بوت، يعني كانوا داخلين سخان بزاف. فريمون كانوا واحد لو نيفو هربان. او فينال يلا ماركاو ان سول بوت. توتنهام سي انكليني 1-0 مع مورينيو. دونك نحاول نعطي داكشي بريفمون باش لا فيديو ما تجيش طويله. ليبزيك ان با اون توب فورم ديالها، وي بيان سور هما دوزيام كلاسمون في البوندسليغا، ولكن اوفونسيفمون بارلون ما بقاوش كيماركيو بزاف. سور لور دو ديرني ماتش خرجوا بجوجهم بدي موان. الماتش الاخر كونتر وولفسبورغ ما ماركاو حتى شي بيت. وي بيان سور كونتر شالك كانوا سالو ب 5-0. ولكن الناس اللي كيتفرجوا فريمون متبعين لايبزيك ولا متبعين البوندسليغا اون جينيرال يشوفوا كوم كوا لايبزيك اوفونسيفمون ولاو كيضيعوا بزاف، سورتو لاطاكون ديالهم ولا كيسقل بزاف. تيمو فيرنر ولا كيسقل بزاف. بون هاد لو ماتش هذا بيان سور سي ان ماتش دو تشامبيونز ليغ، يعني الظروف ما يكونوش هما ماشي نفسهم ديال البوندسليغا. لاعبين كونتر اون ايكيب ديال توتنهام كي ريست سور 5 ماتش سون فيكتوار، 5 ديفيت، ان ماتش نول. اخر ماتش تعادلو كونتر بيرنلي بزز ان ماتش بان بوت ديال ديلا سور بينالتي. يعني توتنهام ماشي في الطوب دي توب ديال لا فورم ديالهم، ولا ميم با في لا فورم موين ديالهم، تيعانيو بزاف. لي زابسونس باقيين هاري كين، سيسوكو، يونغ مين سون سون ابسون. ان اوتر جوور تزاد عليهم اللي هو بيرغوين يقد ما يلعبش غدا. دونك كاين بزاف ديال لي زابسونس كوتي توتنهام. كوتي ليبزيك تيمو فيرنر الماتش الاخر كان خرج في الدقيقه 60 كانت بليسا، خرج سور بليسور. واش غيكون غدا ولا لا
غيان سور يقد يكون قد ما يكونش. سينو ليكيب تقريبا الى او كومبليت اللي لعبات لا ليغ راه كاينه كامله. هاد لو ماتش هذا، هاد لو ماتش غادي نعطي فيه ان بونوستيك تري ديفيسيل، ولكن راكم عارفيني عندي القرايه ديالي سبيسيال على لي ماتش، عندي الاناليز ديالي سبيسيال على لي ماتش. كندير مون اناليز وكنشيق فيها. ندخل هو هذاك، ما دخلش سي سا الجو. بون، قبل ما نعطيكم البرونوستيك ديالي نفكركم شويه في لو سيناريو ديال العام اللي فات. توتنهام في ماتش الي كونتر لاجاكس في دومي فينال كانوا خسروا في بلادهم ب 1-0. وي، كانوا خسروا 1-0. ماتش روتور كلشي شاف شنو كان وقع وكيفاش توتنهام قدات تكاليفيا. دونك كلشي شاف داك لو سيناريو، ان سيناريو اللي كان الهربة. تشوح المكان مقمر على توتنهام غادي تكاليفيا، غادي تقد تأهل، سيرتو كو كانت خسرات ا دوميسيل. ولكن دار واحد الريمونتادا عالمية. أه سميتو لوكاس مورا كان ماركا 3 بوت في داك لو ماتش. دونك توتنهام واخا ماشي في الطوب فورم ديالها، واخا ميم با في زعما نيفو موين ديالها، كنعرفو بيان سور مورينيو كي داير، سي ان انترينور اللي كيبان في لي غون ماتش. هاد لو ماتش هذا كلشي كيشوف ليبزيك رابحة، كلشي كيشوف البلوس، كلشي كيشوف دوك لي برونوستيك اللي كيبانو من الديبار. انا في هاد لو برونوستيك في هاد لو ماتش غادي نعطي توتنهام داخله بان هانديكاب ديال بلوس دو. يعني توتنهام داخله رابحه الماتش بجوج. شنو واش كتعني؟ كتعني ان توتنهام ما خاصهاش تخسر بكثر من فرق ان بوت، زعما الفرق ديال بيت واحد ما تفوتوش. دونك ليبزيك ربحات ب 1-0، برونوستيك ديالنا داخل. ليبزيك ربحات 2-1، برونوستيك ديالنا داخل. ليبزيك ربحات 3-2، برونوستيك ديالنا داخل. سالو 0-0، سالو تعادل، لو برونوستيك ديالنا داخل. دونك توتنهام هانديكاب بلس 2. دابا ندوزو للدوزيام ماتش. الدوزيام ماتش ديال اتلانتا كونتر فالونس. هاد لو ماتش غنعطي فيه ان برونوستيك بلوز او موان ماشي بحال اللي كيتصوروا كلشي. الناس اغلبيه غادا على البلوس، الاغلبيه كيشوفوا اتلانتا ما غاداش تخسر هاد لو ماتش. انا غنعطي ان برونوستيك شويه مغاير، شويه مختلف. سو قبل ما نعطيكم لو برونوستيك نعاود نفكركم في دي بشي ستاتيستيك ودي بشي انفورماسيون اللي غادي ينفعوكم. فالنسيا ماشي اون توب فورم ديالها تقريبا. سوغ سي وي ديرني ماتش يلا ربحات ان سول ماتش، تعادلات 2 ماتش وخسروا 5. دونك لا فورم ماشي تلتم. باغ كونطخ اتلانتا اي سون او توب فورم ديالهم اوفونسيفمون، احسن ايكيب اوروبيان نيفو اوفونسيف. كل ماتش ما كايناش 2 3 4 5. داني ماتش كونتر ليتشي ربحات ب7-2. عندها اون لين اوفونسيف هربانه بزاف، اون لين ديفونسيف موين حيت كي اونكيسيو بزاف. تقريبا كل ماتش كي اونكيسيو مينيموم ان بوت. المهم سي اون ايكيب انا كتعجبني في اللعب ديالها، كدور كره مزيان، كتلعب مزيان. اخر ماتش ديالها لعباتو لو 1-3. دونك تقريبا 9 جور دو روبو حيت كان تاجلوا لهم لي ماتش. دونك 9 جور دو روبو. فالونس يلا ربحات، يلا لعبات تقريبا فوندردي ولا سامدي. لعبات لو 6 كونتر الافيس سالو بان ماتش نول. هاد لو ماتش هذا يتلعب بويكلو، يعني ما غيكونش الجمهور. يعني لون دي غيزون انهم خربقوا لي بهاد الويكلو هذا، تخربقات لي الاناليز ديالي كامله. كون كان ملعوب بالجمهور كنت نقد نعطي لافونتاج الفالونس في الدرونوبيت ولا الدوبل شونس ديال فالونس. ولكن دابا بويسكو ما كاينش الجمهور غادي نمشي على ان برونوستيك لي جيسبر انه يكون بلوز او موان فيابل. هو الاندر 4.5 موان 4.5 بوت. عنده اون كوت ديال 1.30. سي با اون كوت اللي طالعه بزاف. ميم لو موان 3.5 يقد يدخل لي كوتا ا 1.80، ولكن صعيب مغامر شويه. ان سول ماتش كانت تلعب في فالونس، فالونس كونتر اتلانتا كان سالا 2-1. يعني خسرات فالونس 2-1 في تيرانها. يعني ما كانوش بلوس كو 3.5 بوت. ولكن فوالا
logiquement moins 4,5 devrait passer. Valence تدخل. نقولوا غادي تبغي تلعب على المهم الشرف ولا لا دينيتي ديالها ولا الكرامة ديالها، سيرتو كو خسرو في لاليغ ب 4-1. اتلانتا تدخل مرتاحة. ليكيب كانت مرتاحة توت اون سومان، ما لعبات حتى شي ماتش، ما عندهاش لا بريسيون، رابحة ب 4-1، يعني يقدو يلعبو ترونكيلمون. دوزيام مي طون الا ما كانش ماركي لهم بيوت، يقد لونترينور يخرج اللعابه تيتولار، يخرج واحد 3 لي جوار تيتولار يحافظ عليهم. لو ريتم يقد ما يكونش طالع بزاف. دونك ان ماتش قلت لكم الويكلو خربق ليا البرونوستيك كامل. بريف نبقاو سور لو موان 4,5 بوت، il me paraît bien logique. مع لو توتنهام بلوس دو لونديكاب، دو برونوستيك صعاب. القرايه ديالي راكم كتعرفوها اللي شاق فيها. هادو بيان سور سي با ان تيكي، سو سون دو برونوستيك اللي عطيتكم بانو ليا مزوينين. سي با ان تيكي، باقي غير نيت اوفيسيال بو دوما. ميم التيكي ديال لو في اي بي مازال ما وجدتوش، حتى نسين غدا نشوف لي زيكيب اللي غيدخلوا بهم لي زونترينور، نشوف الديكلاراسيون ديال المدربين. دونك ناخد بزاف ديال، نسيت نجمع بزاف ديال ليزانفورماسيون. عاد نقاد لو تيكي فينال ديالي اللي غيتحط في لو كوب في اي بي، ولو تيكي اللي غادي نلعبو بيان سور انا. دونك جيسبر ان هاد لاناليز تكون نفعتكم شويه. جيسبر ان لي دو برونوستيك غادي يدخلوا، واخا دو برونوستيك اللي صعاب و سون بيزار. يعني الاغلبيه غيمشيو على ريزولطا فينال، الاغلبيه كيمشيو على بلوس موان. انا بعدت على ديك الطريق، اختاريت دو شوا ان بو كومبليكي. الا دخلوا بصح شكون ما دخلوش سي سا الجو. انا عطيتكم الاناليز، ديروا حتى نتوما يمشي الاناليز ديالكم ولعبوا اللي عجبكم. ما تنساوش ان ماكسيموم دو لايك. بغيتو بارتيسيبيو في الكونكور ديال الميور فان تيبستر، خليو لينا اون كومونتير فوتر برونوستيك. ما تنساوش تابوناو عندنا سو انستغرام زيد فاكتوري. ما تنساوش الناس اللي بغاو يدخلوا معنا لو جروب في اي بي، كونتاكتوني سو انستغرام اون بريفي، خلطوني ان ميساج بريفي. لو جروب في اي بي بيان سور كيتحطو فيه داكشي اللي كنلعبو، داكشي دي برونوستيك لايف. المهم فيه بزاف الحوايج. هنايا اون بوبليك شي فابور كنحط لكم لاناليز، كنحط لكم لي شوا، تنجيبو لها في بيرفيكت. الحمد لله كلشي رابح، وجيسبر اننا غادي نسمعوا الكلمه الشهيره ديالنا.